حياكم الله كل الحلوين، والجاسوس اليوم ويانا يطبخ ابو مصطفى العلم. وهنا عندنا عبسي بعد معروف عمدة القبيلة. شوف حجي، شوف بلش العبسي بالطرشي. وهنا عندنا مو هيك عيني، مو هيك، اقلب قلب اقلب، مو هيك، اقف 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 اقف، اقلب اقلب، حط الصينية، حط الصينية فوقه، حط الصينية بعد روحي. اي هيك نريد، هيك تباع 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 تباع. شوفها بس راوي الطرشي. الله، الف عافية الف عافية. لا مو هسه، مو هسه، مو خلينا نشوف، شوف نشوف. اوقف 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 اوقف، طقه طقه. لا لا لا، يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. عاشت الايادي، عاشت الايادي. هذا الحذافات عيني، مو حمام، حذاف هذا بعد اخوك. الف عافية الف عافية الف عافية. صنع عود يسمعوني. المرة سوتها بالبيت، حاطه المرة يتلوك عن حشر الجير، حشر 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 الجير. يلا الف عافية ابويا، نروح ناكل ونجيكم. اي نروح ناكل ونجيكم عمي. يلا بالسلامة ان شاء الله.